مرحبا فيكم، معكم أمين التاجر. اليوم بتكلم عن موضوع الإنترنت المظلم أو الدارك ويب. موضوع يخوف وايد، صح؟ سمعتوا عنه أشياء تخوف؟ خلينا نتكلم عن الموضوع بصراحة، نسمع السالفة ونسمع صدق يخوف ولا في أوادم عندهم آراء مختلفة. الدارك ويب عبارة عن محل على الإنترنت ما تقدر توصل له بالطريقة العادية. يعني لو تبطل جوجل مثلا أو أي سيرش انجن معروف وتكتب كلمة معينة بيوديك حق المواقع اللي تشوفها طبعا في السيرش انجن، لكن هاي المواقع اللي بتطلع لك ما تشمل المواقع اللي موجودة في الانترنت المظلم او في الدارك ويب. ليش؟ لان عشان تدش هاي الدارك ويب يبي لك مجموعة برمجيات معينة اللي بتوديك حق هذا العالم المنفصل عن الانترنت العادي. طبعا هو كله موجود على الانترنت، هاي الكلام الحقيقي، لكن على اساس توصل حق هذه البارت اللي نسميه العالم المظلم او الانترنت المظلم لازم عندك مجموعة برامج معينة تعطيك اكسس على عناوين مختلفة، تعطيك اكسس على سيرفرات او على مثل ما نقول خوادم موجودة في شبكات مختلفة شوية. هي صدق على نفس الانترنت مثل ما قلت لكم، لكن للوصول له تحتاج هذه الشيء المعين. في برنامج وايد معروف، شو اسمه تور. برنامج تور برنامج جدا معروف، واللي يضحك وايد ان صدق تور يستعملون الاوادم حق اسباب مختلفة. في عندنا اوادم يستعملونها حق الشغلات الارهابيه، في عندنا اوادم يدشونه حق اسباب مثلا سياسيه، في اوادم يدشونه حتى لان يدورون مثلا برمجيات معينه ما تحصلها في الانترنت العادي. لكن الشيء المشترك بين كل هالاوادم انه يحتاجون يستعملون برنامج التور اللي يدخلهم حق هذا الانترنت المظلم. اللي اجين يضحك وايد شنو؟ ان هاي البرنامج نفسه تور من سواه؟ الحكومه الامريكيه سوته، والحين الحكومه الامريكيه تعاني في موضوع شلون تترصد حق الاوادم، تترصد الاوادم اللي يدشون عالم الدارك ويب، ويبون يعرفون بالضبط شو يسوون على الدارك ويب لكن بصعوبه. من مميزات الدارك ويب اللي طبعا عطته مثل ما نقول سمعته اللي وايد مشهوره، ان انت عالم الدارك ويب يوديك مواقع وايد مختلفه، وصعب معظم الوقت خلينا نقول صعب انه يتعقبك الشخص، او خلينا نقول جهات معينه صعب تتعقبك من توصل هذا الموضوع اللي نسميه الدارك ويب، لان هويتك بتصير يعني الدارك ويب مصمم بطريقه ان هويتك تضيع لين تدش. طبعا انا قاعد احاول اسهل الموضوع يعني لابعد مثل ما نقول الحدود، لكن في عندنا مالتيبل ثينجز شغلات يسمونها الانتري نود، في عندنا شغلات يسمونها الاكزيت نود. هذه كلها كلمات معينه من العالم نفسه مال برنامج التور. فلما بتستعمل التور طبعا لازم تعرف هالكلمات. هاي التور شو يسوي؟ يخليك تدش حق مثل ما نقول سيرفر معين، وبعدين السيرفر ذي المعين يقوم يكلم سيرفر ثاني ويشيل بورت معين من هويتك، ولين تروح حق سيرفر بعد ثالث. يعني معلوماتك قاعده تمر على عده سيرفرات، زين نفس الفي بي ان تقريبا، لكن في اختلاف وايد رئيسي عن الفي بي ان. فاذا قاعد تدش على الموقع اللي موجود داخل الدارك ويب، انت في الواقع ما قاعد تدش بهويتك اللي متصله بشركه الاتصالات، انت قاعد تدش على موقع، كنا على موقع على موقع على موقع على موقع لين ما توصل حق الفاينل ديستنيشن، التارجت الفاينل اللي تبي تتكلم معاه، هذا الموقع اللي موجود على الدارك ويب. فبالتالي هذه نفس السيرفر اللي قاعد يتكلم معاك ما يدري مين انت، انزين، كجهه اتصال، بس طبعا لازم يكون عندك اكونت على الموقع مالهم، وهذه طبعا ديفرنت ستوري مثل ما نقول. الدارك ويب كسب سمعه العوده مثل ما قلنا، لان في اوادم يستعملونه حق المخدرات، في اوادم يستعملونه حق بيع وشراء الأسلحة. بس أنا أقول يعني من رأيي الصريح التكنولوجيا موجودة، أحيانا تخدمنا في أشياء زينة، في أشياء دائما الإنسان يعني البشر مردهم بيدورون طريقة سيئة حق استخدام بعض التكنولوجيا. الدارك ويب جدا ممتاز في بعض الجوانب الزينة، يعني إذا أنت تبي، إذا كانت هويتك بتهدد حياتك مثلا، بتهدد سلامة حياتك في بعض الدول معينة، استعمال الدارك ويب جدا ممتاز. لكن في اوادم مثل ما قلنا يستعملونه حق الشغلات الخطا. طبعا عندنا موضوع التور، القوا نظره عليه، اقراوا عن موضوع التور شلون يشتغل، وابيكم تعرفون ترى التور صدق انه يتوقف في بعض الدول، لكن في طرق وايد معينه تخليك الشغله. انزين، موضوع الدارك ويب وايد حلو، في تفاصيل وايد ازيد، بس ما بيمديني الوقت اني اواصل لكم عنها، فاشوفكم الحلقه الجايه.